أثارت فتوى الداعية السعودي سعد بن غنيم بوصفه الرئيس الأمريكي ترامب مبعوث الله وطاعته من طاعة الله أثارت غضب المسلمين واستياء واسع، مطالبين بوضع حد لتلك التخرصات وتشويه الدين الإسلامي في سبيل تمرير الصفقة سلاحا لذبح الشعوب الآمنة وتغذية الإرهابيين. في فتوى جديدة تضاف إلى فتاوى جهاد النكاح وجواز إرضاع الكبير والوضوء بالخمر وتحليل زوجات العمل وصولا إلى شرعنة ديمقراطية أمريكا المزعومة وتدمير واحتلال الشعوب الآمنة. هي السعودية تخرج بحكم وهابي جديد في الإعلان عن وصف الرئيس الأمريكي دونالد ترامب مبعوث الله وطاعته من طاعة الله. هذا الوصف الذي خص الله به الأنبياء ورسله وجده المفتي السعودي بأنه مناسب وينطبق على ترامب على الرغم من عدائيته المعلنة وحقده وكراهيته للدين الإسلامي. الأمر الذي أثار غضب المسلمين الذين طالبوا بتطهير الأراضي الإسلامية من الوهابية التي دسها الاستعمار والصهاينة في صفوف المسلمين، وتم زرعها في السعودية لتنتشر بفسادها عبر جميع البلدان العربية والإسلامية. ووفقا لما أورده تقرير نشره موقع ميدل إيست مونيتور البريطاني، فإن عضو مجلس إدارة الهيئة الإسلامية السعودية وعضو هيئة كبار علماء الوهابية السعودية أسعد بن غنيم لم يكتف بجعل ترامب بمكانة الأنبياء والمبعوثين، بل زعم أن الرئيس الأمريكي خادم لله ومبعوثه الذي جنده الإله لخدمة مصالح المسلمين، وأن طاعته واجبة على كل مسلم لأنها تعد من طاعة الله، متمنيا أن يتولى الله رعاية ترامب ويوجهه نحو الاتجاه الصحيح لإنهاء الظلم الواقع ضد المسلمين حسب تعبيره. الفتوى الوهابية الجديدة لاقت استياء مستخدمي مواقع التواصل الاجتماعي الذين طالبوا بوضع حد لمهازل السلطات السعودية وتشويهها للدين الإسلامي في سبيل التحضير لاستقبال ترامب في الرياض والتوصل إلى إبرام صفقة أسلحة تستخدم لتغذية الجماعات الإرهابية وقتل الأبرياء في اليمن والبحرين والمنطقة.